البخيل، الله المصاري. روحي انا كل يوم بشوفك تطلع من هون معك مصاري. ايه وشو بدك انت؟ شلون عم بتجيب المصاري؟ هون بيت خواجات زناقيل كثير، ببوسلهم ايديهم، بعمل لهم مساج وبيعطوني كلها. هيا نختبر إذا كنت تحب الله. أغمض عينا واحدة، ضع like، ضع اشتراك، اكتب الله مرتين في التعليقات. مبروك، أنت تحب الله. هالمصاري اروح ابوس؟ ايه فوت بوس. عنا خواجه عنك، انت معلم، انت بتبرك، خلينا هيك. خلينا هيك. الو الو، شو صار معك؟ عم بسوي له مساج. اسأله هذا الخواجه علي؟ حضرتك الخواجه علي؟ لا، إيه معناتها هذا الخواجه احمد. حضرتك الخواجه احمد؟ كمان لا، معناتها ما ضل غير الخواجه عبده. لك ناقشت معك. ايوه انت الخواجه عبده؟ لك مين انت؟ انو خواجه؟ انا بواب مع الفيلا. اه.